أنا ماشية في حياتي بمبدأ، بحب الأسامي الكبيرة. لما بيجي لي سكريبت أول حاجة ببص عليها الاسم، لو الاسم كبير بمضي وأنا مغمضة. متهيألي مش أنا بس، كلنا كده. الأسامي الكبيرة لها تقل، والتقل صنعة. مين مش بيدور على اسم العيلة اللي هيناسبها؟ إلا لو العريس حليوة يعدي. اسم المدرسة والجامعة اللي ولاده هيخشوها، اسم الدكتور اللي هيروحوله، وحتى اسم البراند اللي هيشتريه. الناس بتثق في الأسامي الكبيرة، اللي فكرهم سابق عصرهم، اللي بيعرفوا يبنوا صح، وهم بيبنوا صح. بنوا أكبر مطارات، بنوا أوتيلات 7 ستارز، بنوا أكبر المشروعات. المراسم بنوا اسم كبير، وأكيد لما يبنوا فيفث سكوير وكابيتال جيت هثق فيهم وأنا مغمضة. المراسم حقيقي بيطوروا شكل حياتنا، وخليك دايماً ورا الاسم الكبير.